عسلامتكم وصحة سلامتكم. اليوم جيتكم بحاجة خفيفة، des mini pizzas بعجينة سائلة ومن غير عجنان وفي ما تحضر. تابعوا الفيديو باش نعطيكم الطريقة وسجلوه عندكم باش ترجعوا له. 250 غرام فرينة، مغرفة صغيرة سكر، ومغرفة صغيرة خميرة فورية، وشوية ملح. نخلو الخميرة تتفاعل مع شوية ماء دافي، وبعد نعجنو ونزيدو نص كاس حليب دافي. بعد ما نلموها نزيدو مغرفة زيت زيتونة ونخلوها تخمر لين يتضاعف الحجم نتاعها. نحضروا الصوص. خذيت كعبتين طماطم ربيتهم ومغرفه صغيرة طماطم concentrée، كليل وزعتر وملح. نقليهم شوية وبعد ما يعقدوا نقص عليهم. نرجع للعجينه بعد ما خمرت، نحلها بسمك خشين شوية مش كيما البيتزا العادية، وبعد نشكلها بال moule والا حتى بكيس والا bol اللي عندكم في الدار بالحجم اللي تحبوا عليه. نحط عليها الصوص الجبن اللي موجود عندكم في الدار، انا حطيت موتزاريلا. ندخلها لل four على 200 درجه مده 10 دقائق وكهو. بعد ما يحضروا تزينوهم باللي تحبوا. انا زينت بشوية تن وزيتون وشوية معدنوس، نجم تحطوا عليهم عظم مسموط والا كروفيت والا حتى اسكالوب اللي تحبوا عندكم واللي موجود عندكم في الدار. وشوفوا لي هاك المنظر والريحه والبنه ما شاء الله. وهذا ايش حضرت معاهم، عملت معاهم بريك مصلي بالدجاج و soupe والكسرة اللي ما نستغنوش عليها فوق الطاولة نتاع رمضان. تنجموا تاخذوا منهم فكرة، جربوها وما تنسوش تحطوا لي قليب بزنكي مقلوبكم وشهيه طيبة.